جايب لكم النهارده يا اصدقائي مفاجأة جميلة جدا جدا ظهرت على قمر النيل سات. يلا بينا نروح نخش في الشرح ونصلي على النبي. ندوس على زر المنيو بتفتح معانا قائمة التركيب. تمام. بندوس عليها اوكي. بعد كده بنخش على حاجة اسمها اعدادات الهوائي. هنا بنختار يا جماعة قمر النيل سات، وبعد كده بنخش بالسهم يمين على كلمة التردد ونضغط اوكي. زي ما شايفين هنا قائمة الترددات اللي ظهرت معانا، وبندوس اخضر علشان نضيف تردد جديد. وهنكتب مع بعض يا اصدقائي التردد اللي هو 11 2 19. تمام. وبعد كده هنا القطبية بنخليها يا جماعة أفقي، والترميز 27500. هنلاقي التردد ظهرت إشارة عليه أهو. تمام. بعد كده بننزل بحث على التردد، بحث الشبكة بنخليها لا يا أصدقائي. تمام. بنستنى مع بعض هنشوف القنوات دلوقتي اللي ظهرت. مفاجأة جميلة جدا. زي ما شايفين يا اصدقائي مجموعة قنوات ام بي سي اللي ظهرت من كام يوم على تردد مختلف. تمام. ده التردد يا جماعة اللي ظهرت عليه من كام يوم، اللي هو 12 4 6 6 اتش 30000 معدل الترميز. طيب القنوات ظهرت النهاردة على التردد ده اهو. زي ما شايفين قنوات ام بي سي يا جماعة اهو على التردد ال 11 2 19 اتش 27500. كل القنوات اهي نزلت اهي زي ما شايفين على نفس التردد يا جماعة. وادي القنوات شغالة اهي بدون اي مشكلة اهو. نفس القنوات يا جماعة بتردد تاني لسه جديد للناس اللي بتعاني من التردد القديم اهو. ادي القنوات شغالة بدون اي مشكلة على التردد اهو يا اصدقائي. حزمة عامة تستقبلوا في اي مكان في الوطن العربي. بكده نكون خلصنا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.